بسم الله الرحمن الرحيم. قال شيخ إبراهيم جوب المشعري في متن شيخ أحمد بامبا: إن ارتاه مرتاه لمخنا يسوه فإني لتوبى أو إلى بكراء. إن ارتاه مرتاه لمخنا يسوه فإني لتوبى أو إلى بكراء. وإما خدا خار إلى مصر فإني إلى دار السلام رائع. ما لي لبغداد سوق لا ولا فاسي لكن برؤيا جرف خدمت أنفاسي. عيس الخديم سوا عيس المريد هوى شرا يطهره من كل أدناس. ساك القديم قديم لا يماثله من جل أو خل من جن ومن ناس. أيا خير من سال على كحبه كحبا وحسان أيضا وبالحين لم يهبا. ألست الذي باها به الله حسبه كرام فأسرى حسبه سالكا وحسبا. خرجت من جلف لله في سفر أكرم به سفرا قد عاش كل يد. خرجت في الشب في الشهر ربه الدحى بجيسس والجي والجهت اللي سرد بكوك قلت وجهت بعد اللوغ وفي سفينة البر قد سافرت سدد. من الفقير الحقير الخاتئ الجاني أسكى سلام كأعلى ما جنى الجاني إلى ولي علي سيد سند جميل يا أمان القائف الجاني. الدار دهران إقبال وإدبار والحال حالان إهلال وإسرار. واذكر إلهك في دعريك ثم عليك ياتك أنوار وأسرار. سلام كمشك فاق بدر سماء كفيل على طول مضى بالنماء. إلى سيقنا شل مكرمات لسي خرت عطاياه مثل الشوب يوم سقاي. فإما عجوسا خفت لسب عجوسي وكن صا عجوس تكفى كل عجوس. ووب عجوس في عجوس مساد عجوس فما سروع فوق عجوس. في نور وجهك ما يغني عن الخمر وفي يمينك ما يغني عن المطر وفي فؤادك